هناك من يطبع كتاب فتاوى علماء الأزهر في وجوب تحكيم الشريعة الإسلامية، فالمشارك في تبرع بطبع هذا الكتاب لتعليم الناس هذا الجزء من العقيدة ما فيش مشكلة، ليس هناك بأس في ذلك الأمر، فإن تحكيم الشريعة من المطالب التي ينبغي أن يجتمع الناس عليها. لكني أقول لكم إخوتي، لا يمكن أن تطبق الشريعة في مصر عن طريق الأحزاب أو الانتخابات أو الجمعيات التأسيسية. لا يمكن أن تطبق الشريعة في مصر عن طريق الانتخابات والبرلمان والجمعيات التأسيسية لغير ذلك. الجمعيات التأسيسية ستنهار، وكل ما صنعوه سيكون ذرو الرياح. الاجتماعات واللقاءات هذا كله سيكون ذرو الرياح، وهذه الملايين من الأموال ومن الساعات التي سنسأل عنها أمام الله كلها أيضا ستكون ذرو الرياح، هباء منثورا. هذا كله هباء منثورا، لأن تطبيق الشريعة طاعة لله، فلا يمكن أن نصل إلى طاعة الله بمعصية الله. لا يمكن أن نصل إلى طاعة الله بمعصية الله. أما مسألة تكوين الأحزاب ونقول الأحزاب ديت هتكون حصن الدعوة وكلب الدعوة إلى غير ذلك من هذه التعبيرات، ودي مش تعبيرات القوم، هذا كله وهم زاعق، وهم سراب. ولا يمكن أبدا أن تقام الشريعة إلا بنشر السنة واجتماع الناس على العلم ونشر الخير في المجتمع وإصلاح الناس، وهذا ما فعله رسول الله صلى الله عليه وسلم. من الأشياء الظريفة أن الكنيسة عندما أعلنت أنها ستنسحب أو أنها انسحبت من هذه الجمعية المشؤومة، الجمعية التأسيسية التي يراد من ورائها إنشاء أسوأ دستور عرفته مصر منذ زمن الملكية إلى الآن، أحد المشايخ من الذين يعني ينتهجون المنهج السلفي الديمقراطي قال طالما هم انسحبوا سنحذف البند الخاص بالتحاكم إلى شرائعهم. يعني احنا كنا عاملين بند كده ان أهل الديانات من اليهود والنصارى، طبعا ليش النصارى، المسيحيين، يعني المشايخ ما قالوش النصارى، قالوا المسيحيين حتى يوافقوا الناس في ألفاظهم. البند ده سنحذفه من الدستور. هيهات لك يا مولانا، هيهات لك يا مولانا، انت بتتكلم عن ايه؟ فانت لسه مش فاهم اللعب ماشي ازاي. اللعب ماشي على غير التيار الذي أنت تظن، وانتبه إلى مواضع قدميك، فإن هناك مصائب كثيرة تنتظرك، فاحذر أن تكون مصيدة لعشرات الآلاف من الشباب الطاهر المبارك، تأخذهم إلى أتون النار فتحرقهم ويصدحون وراءك بالمطالبة بالشريعة، وهيهات هيهات. لا يمكن يا إخوان. وانتم شايفين الواقع المرير، الواقع بدأ يطلع كلامه. لأول مرة في تاريخ مصر النصارى يصلون صلواتهم أمام المسلمين في الميادين والطرقات في تاريخ مصر. لأول مرة في تاريخ مصر، لأول مرة في تاريخ مصر منذ القضاء على الدولة العبيدية القرمطية الزندقية الفاسدة على يد الملك السني صلاح الدين الأيوبي، يظهر الرافضة شعائرهم ويتبجحون بأصواتهم ويطالبون بالمساواة مع أهل السنة، بل يطلبون بحقهم في العتبات المقدسة. وبعض المحامين منهم يطالبون بتدويل العتبات المقدسة. إيه العتبات المقدسة؟ اللي هو أم هاشم والحسين وأم كلثوم والسيد البدوي والشاذلي والدسوقي والناس دول كلهم، والإناوي والمنياوي، كل الناس دول كلهم.
ماشي. فهم بيطالبوا بتدوير العتبات المقدسة لأول مرة. إيه المسألة دي؟ العلمانيون في بلادنا كانوا متجرئين في الزمن البائد. لما أقول في الزمن البائد مش منذ مثلا قرنين 3، يعني منذ 2 بس، لكن السنتين دول في تاريخ الأمة كأنهم قرنين حقيقة. يعني أنتم أيها الشباب الطاهر مبارك، أسأل الله أن يبارك فيكم وفي أعماركم، وأن يربط على قلوبكم، وأن ينير وجوهكم يا رب العالمين. كل واحد فيكم دلوقتي سنه زائد 50. يعني أنت سنك كم دلوقتي؟ لا 69 دلوقتي. 69 يعني كان سنك 19 سنة، لا سنك 69 سنة. يعني السنتين دول لو قلت لكم بأن اليوم فيها كشهر أو كسنة لا أكون مغربا ولا بعيدا في نجعتي. المسألة بالفعل وقت صعب، لأن القيم والثوابت تم هزها هزا عنيفا لدرجة الناس قلوبها ارتجت. بعض الناس قال لك غلبة، خلينا نمشي مع الكترة وخلاص، مش معقول الناس كلهم يلا مع الكترة وخلاص. وهناك ناس عقولها طارت، قال لك لا ده ولا ده ولا عاد ليه دعوه بالطريق ده خالص. بعض الشباب ارتد عن طريق الالتزام، ساب الالتزام خالص. من خلال عملي في الجامعة الطلبة لهم كلام في منتهى العجب، ولذلك أنا فكرت أعمل شبه دراسة ميدانية، أعمل 100 سؤال وننزل نوزعهم على 1000 طالب ونشوف الإجابات دي ونبدأ نحللها. معيار الالتزام الديني بعد أحداث 25 يناير، نشوف إيه المعيار الديني. الدين الناس فهمته إزاي؟ الناس تصورته إزاي؟ بعض الناس يظنون إن إحنا لما نطلق اللحية ونتكلم في الدين كده إحنا متدينين. الدين منهج حياة. الدين لابد أن يشد بأوتاد ثابتة، مش أوتاد متغيرة. افترضنا دلوقتي مثلا جدلا يا اخوان، جدلا ان اتى نظام قمعي والغى الاحزاب والناس دخلهم السجون والمشانق، ايه اللي يحصل؟ الناس هتقوم راجعه لورا تاني وتقول لا نشتغل بالعلم والدعوه والبتاع. الله، هو العلم بالدعوه لما نستضعف والحزب والانتخابات لما يبقى فيه هناك رفع لهذا العنت، لابد أن يكون المنهج ثابتا واضحا. نسأل الله تعالى أن يوفقنا للخير. لا بأس أن نشارك في طباعة هذا الكتاب بما ييسر ربنا عز وجل.